تتمة الدوال التآلفية. Calcul d'image antécédent par une fonction linéaire. حساب صورة ولحق عدد لدالة تآلفية. Comme d'habitude, on commence par un rappel. C'est quoi une fonction affine? Une fonction affine, c'est toute fonction qui est définie par cet écriture x égale à x plus b. الدالة التألفية هي كل دالة معرفة بما يلي ax plus b. a هو المعامل le coefficient و b هو الأرصد عند الأصل l'ordonnée à l'origine. وبالنسبة لهذا x هذا كيتسمى l'antécédent اللحق، يعني المادة الخام، يعني المادة اللي كنوضعها بلاصة x باش if تعمل وتعطيني ax زائد b في الصورة، يعني هذا كامل كيتسمى الصورة. دابا غادي ناخذ مثال وغادي نحسبوا فيه الصورة مع اللحق l'image et l'antécédent. Exemple numéro 1. Dans cet exemple, qu'est-ce qu'on doit faire? On a if de x, par exemple, soit if une fonction affine تكون f دالة تألفية بحيث تلك f de x égale 3x moins 1. أين المعامل؟ المعامل هو 3. أين الأرتب عند الأصل؟ الأرتب عند الأصل هو ناقص 1، هو b ديالنا. إذا نحطو الدالة ديالنا هي هذه. إذا إلا بغينا لو كوفيسيون I de point 3. L'ordonnée à l'origine هو moins 1. Calcul d'image. نحسبوا صور بعض الأعداد. Calcul d'image. حساب الصور. مثلا صورة l'image 2 3. Image par exemple 2 3. صورة العدد 3. يعني غادي نمشي للدالة، غادي نعوض فين ما لقيت x كنعوضو ب3. إيماج دو طو، ندير هنا 3 إيكال لو كوفيسيون هو 3، يعني غادي نضرب 3 في 3 ناقص 1. 3 ناقص 3 3 في 3 هي 9 ناقص 1 هي 8. إذا الصورة هي 8 و l'antécédent هو 3. ناخذ مثلا image de 0 par exemple. غنديرو هنايا f ديال 0 تذكير بالنسبة للدالة ديالنا معرفة بما يلي f لx كتساوي 3x ناقص 1. غادي نمشي هنايا x غادي نعوضو ب0 فيما لقيت x كنعوضو ب0 وكنحسب هي 3 مضروبة في 0 ناقص 1. 3 إلا ضربناها في 0 كتعطينا 0، إلا نقصنا منها 1 كتعطينا ناقص 1. إذن l'image de 0 c'est moins 1. D'accord? ناخدو notre nombre f par exemple de racine de 2 par exemple sur 3 égale كتذكير عاود l'image ديال نديرو هنا l'image de racine ديال 2 sur 3. إذا الدالة ديالنا معرفة بما يلي. عندنا f لx كتساوي
3 إكس ناقص 1. كنضربو إكس في 3 عاد كنقصو 1. يعني 3 مضروبة في جذر مربع 2 على 3. عفوا نعم هذا هو إكس ديالنا. 3 إكس ناقص 1. يعني 1 راه ما عندوش علاقة بإكس، فهو عدد ثابت لوغدوني ألوريجين. أنا كنشوف بعدا واش عندي شي حاجة باش نختزل، يعني شي عدد في البسط والمقام. نعم عندي أنا 3 ما بين 3 وجذر مربع الضرب، إذا كنختزلو ب3. كتبقى لينا هنايا جذر مربع 2 ناقص 1. دونك l'image de racine de 2 sur 3 égale à la racine de 2 moins 1. صورة العدد جذر مربع 2 على 3 هي جذر مربع 2 ناقص 1، وهذا مبسط ما يمكنناش نحسبو جذر مربع 2 ناقص 1. دابا غادي نمشيو للفقرة أخرى اللي هي calcul de l'antécédent par une fonction affine. calcul d'antécédent، حساب اللحق. يعني غادي نشوفوا هذيك المادة الأولية اللي عطاتنا. مثلا إلا خدينا مثلا دانون باغ اكزومبل، فهو صورة ديال واحد المادة أولية اللي هي الحليب. دونك لا ماتيير بروميير لونتيسيدون ديال دانون هو الحليب، يعني هو اللي كيعطينا دانون في الصورة. دابا غادي ناخدو مثال ديال دالة، ناخدو سوا جي اون، نسميوها كاع مثلا اف ماشي مشكل. سوا اف اون فونكسيون لتكون اف دالة تألفية افين تلك غادي نعرفو هاد الدالة ديالنا هي كتساوي اف ديال اكس كتساوي مثلا 2 اكس زائد 5. المعامل لو كوفيسيون هو راس 2، لوردوني الوريجين هو 5. احيانا يطرح في الامتحانات الجهوية السؤال التالي: كيلي لونتيسيدون باغ اكزومبل ديال 1 ولا 0. ناخذ مثال اكزومبل antécédent de باغ اكزومبل ناخذ 3. شنو هو العدد اللي غادي نحط بلاصة اكس وغادي يعطينا في الصورة 3؟ يعني حنا عرفنا الدالة ديالنا كيفاش كتشتغل، حيت عرفنا لو كوفيسيون ديالها وعرفنا لوردوني الوريجين. اذا غادي نمشيو للدالة كنديرو هنايا اف ديال اكس هو اللي ما كنعرفوش هذاك لونتيسيدون، ما كنعرفوش المادة الأولية لا ماتيير بروميير. غادي نحطو هنايا كتساوي 3. اف ديال اكس كتساوي 3 حيت 3 هو اللي تعطى لينا، يعني تعطى لينا ليماج كيلي لونتيسيدون دو 3. غنحطو هنا واحد العلامة استفهام، يعني ما هو لحق العدد 3. إذا اف اكس حنا عرفنا الصيغة ديالها، غادي نعاود ونحطوها. اف اكس هي 2 اكس زائد 5 شحال كتساوي 3. حنا ما كنعرفوش هاد لونتيسيدون هذا، إذا ولات معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد اللي هو إكس. يعني المجال في طرف والمعلي في طرف. هاد 5 هادي غادي تحول إلى الجهة الأخرى وغادي تولي مسبوقة بناقص في الجهة المقابلة. 2 5. دونك هنايا نحطو بعد هنايا قلنا حيت هادي معادلة 2 إكس كتساوي 3 نقصو منها 5. يعني 2 إكس كتساوي 3 نقصو منها 5 هي موان 2. دونك إكس باش كنتخلصو من الضرب بعملية القسمة هي ناقص 2 على 2، وسنختزل يعني ناقص 2 على 2 على 2 هي 1 مع ناقص هذا غادي يولي ناقص 1. حنا عرفنا المادة الأولية ديال 3 اللي هي ناقص 1 بهذا الدالة هذه، بهذا المعمل، بهذا الدالة اف. باش نتأكدو غنديرو هنا فيريفيكاسيون للتحقق فقط. فيريفيكاسيون شنو عندنا؟ قلنا اف ديال اكس نحطو بعد الصيغة ديال الدالة اف ديال اكس كتساوي، نعاودو الصيغة ديال الدالة هي 2 اكس زائد 5.
شنو عندنا في إكس في لونتيسيدون؟ ناقص واحد. غادي نشوفو الصورة ديال ناقص واحد. اون فوا دو غادي نعوضوه فيما لقينا إكس في الدالة كنعوضوه بناقص واحد. جوج مضروبة ناقص واحد عاد زائد 5 كتساوي جوج مضروبة في ناقص واحد هي ناقص جوج. نضيفو لها 5 موان 2 بلس 5 فوا 3 تساوي 3. إذا الصورة ديال ناقص واحد هي 3 وهو العدد اللي عندنا اللي كنقلبو عليه. يعني الصورة ديال 3 العدد اللي كنديروه في إكس باش يعطينا 3 هو ناقص واحد. احنا فيريفينا دابا هنا في هذا المثال هذا. غادي نضيفو مثال أخير بالنسبة للانتيسيدون كالكول دو لانتيسيدون. نضيفوه هنايا إكزامبل نيميرو 2. غنحطو مثلا دالة أخرى نسميوها في هذا الخطرة جي سوا جي اون فونكسيون اللي تكون اف جي دال اون فونكسيون افين تلك اللي تكون جي دالة ألفية بحيث جي ديال إكس كتساوي 1 على 3 إكس زائد 7. إذن الصيغة ديال هاد الدالة هادي عرفناها كيفاش كتشتغل هاد الدالة هادي. هاد المعمل هذا كنعطيوه إكس. هاد إكس هذا شنو كيدير له في المعامل هو 1 على 3 هو المعامل ديالها والأوردوني الأوريجين هو 7. إذن شنو غنديرو في هاد الدالة هادي؟ غادي نحسبو شنو هو مثلا إكزامبل كيلي هاد الإكزامبل هذا كيلي l'antécédent de, par exemple, de 3 par la fonction g. بمعنى ما هو العدد الذي سأضعه مكان x لكي أحصل في الصورة على كم؟ على 3. بغيت الصورة دي كلها تساوي 3. شنو هو العدد اللي غنحط بلاصة x؟ إذا ديما إلا بغيتي تحسب لونتيسيدون ضروري غتفكر في إيكواسيون معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد إيكواسيون دو برومي دوغري أو نكون عندي جي ديال إكس بغيتها تولي 3 وعندي الصيغة ديال الدالة هي 1 على 3 إكس زائد 7. قلنا ألوغ 1 على 3 إكس زائد 7 كتساوي 3. حنا ما كنعرفوش هاد لونتيسيدون هاد 3 هاد إكس هذا. إذا غادي نحلو معادلة. دونك هذه معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد المجال في طرف والمعني في طرف. هذا مسبوق بزائد في الجهة الأخرى غادي يولي مسبوق بناقص. يعني 1 على 3 إكس كتساوي 3 نقص منها 7 المجال في طرف والمعني في طرف. يعني 1 على 3 إكس كتساوي 3 نقص منها 7 هي ناقص 4. من بعد غادي نتخلصو من 3 بالضرب. يعني 1 إكس كتساوي ناقص 4 في 3. 1 إكس هي إكس نيس أي عدد في واحد هو العدد نفسه. ناقص 4 في 3 فهو يساوي ناقص 12. إذن هذا هو لونتيسيدون اللي كنقلبو عليه. هذا هو المادة الخام اللي كيعطينا في الصورة هي 3. إذن باش نتأكدو عاود لا فيريفيكاسيون اون بتيت فيريفيكاسيون نحطو الصيغة ديال الدالة ديالنا جي لي إكس كتساوي 1 على 3 إكس زائد 7. غادي نشوفو فاش كنعطيو الإكس ناقص 12 واش غادي يعطينا في الصورة 3. إذن فيما لقينا إكس غادي نعوضوه بناقص 12 هي 1 على 3 في ناقص 12 زائد 7. الأسبقية لعملية الضرب غادي نحسبو 1 على 3 نضربوها في ناقص 12. إذن 1 على 3 في ناقص 12 شحال كتساوي؟ هي ناقص 12
على 3 زائد 7 كتساوي ناقص 12 على 3 بعد الاختزال هي ناقص 4 زائد 7. هنا الربح أكبر من الخسارة. ناقص 4 زائد 7 هي 3. إذا الجي ديال ناقص 12 هي ناقص 3. إذا صورة العدد ناقص 12 هو 3. إذا هذا هو المادة الخام اللي كنحطوها في المعمل باش يعطينا 3. هذا سي لونتيسيدون باغ لا فونكسيون جي. وهذا 3 هذا كيتسمى ليماج الصورة. إذا هذا لونتيسيدون هذا هو اللحق، يعني المادة الخام اللي كنحطوه في الدالة باش يعطينا في الصورة 3. إذا دائما كتذكير إذا أردت أن تحسب لونتيسيدون اللحق ديال شي عدد يجب عليك أن تحل معادلة. كتحط الصيغة ديال الدالة كتساوي هذاك الصورة اللي تعطر لك، وكتحسب وكتحل المعادلة البسيطة، المجال في طرف والمعني في طرف، حتى تحل المسألة.